بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نشكركم على الحضور هذا نتاعكم أول شيء، ونقول لكم باللي الحمد لله بفضل رب العالمين ثم بفضل المجهودات نتاع السلطات، من رئيس الجمهورية إلى السادة الوزراء، اللي على رأس السادة الوزراء كان سيد وزير الصناعة. الحمد لله وفى بالوعود نتاعو. كان قال باللي الإنسان اللي يستاهل l'agrément نتاع d'importation ولا l'agrément de production راني هنا. كان يقول باللي الحقره تنحات، والحمد لله راهم واقفين معنا الحمد لله، وحتى احنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعهم. عندنا سيارات هذه الاسعار نتاعها تبدا ابتداء من 269 مليون و900 الف بالنسبة للسيارات السياحيه. نوضح واحد المعلومة اللي كانت من قبل، قلنا تكون عندنا سيارة ب 160 مليون، راح تكون عندنا سيارة ب 150 مليون، لكن سيارة نفعيه. راني نقول سيارة نفعيه، ما راهيش سيارة سياحيه، باش نوضح المعلومات، لان شفت في les sites نتاع الانترنت الناس تطلب في السيارة نتاع 160 مليون. 160 مليون تكون سيارة نفعيه وتكون اقل من سعر هذا 150 مليون. في حال الانتاج تاعها راح تكون ما تعداش 1 مليون دينار جزائري، يعني 100 مليون. راح نخليو الشباب الجزائري اللي يحب يخدم كامل ان شاء الله يكون عنده حق في امتلاك سيارة. مده الضمان فيها 160 الف كيلومتر ولا 6 سنوات بالنسبة للسيارات السياحيه. بالنسبة لسيارات la grande cylindrée، سيارات ضخمه، فيها ضمان لمدة 10 سنوات ولا 250 الف كيلومتر. مده التسليم احنا ما نقدروش نخرجوا على نطاق اللي حداته الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبيه، هو دفتر شروط اللي يقول 45 يوم. احنا كي نفتحوا طلبات الزبائن لازم التسليم يكون في خلال 45 يوم، يعني بعد ما يجي زبون ويمد 10% نتاعو، 45 يوم ابتداء من هذاك اليوم نمكنوه من سند الطلب تاعو، يعني le bon de commande نتاعو.